بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقات. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو فوروايد ريفيرس ستارتر، يعني دي ستارتر كيقلبو، يعني كيقلب الاتجاه، يعني هذا السونس والآخر السونس الآخر، ولكن باش بسميتها هنا فوروايد هنا ريفيرس بستارتر. هادو لي دو ستارتر. هنا عندنا الفاز غيمشي من هنا، غيمشي ل ان سي ديال، يدخل الديجانكتور يخرج من الديجانكتور، غيمشي الاوفرلود رولي تيرميك، من رولي تيرميك لاري ديرجونس، من لاري ديرجونس غيمشي للستارتر الاول والستارتر الثاني. فور بوطون بوسوار ويد ان او بلس ان سي، يعني بوطون بوسوار ان او مسدود مع المحلول، غيجي لهذا ياك، وهذا غيجي مع هذا بوطون بوسوار. هذا ريفيرس بوطون بوسوار ويد ان او بلس ان سي، يعني المحلول مع المسدود. ومن هنا ريفيرس كونتاكت ان سي، يعني الاتجاه الاخر غيمشي لهذا الكونتاكت، هذا الكونتاكت هذا غير هو كونتاكت مسدود، وغيمشي ل A1 لا بوبين، وهذا يجي من هنا يمشي لهاد البوطونه هادي. الاتجاه الاخر غيمشي فور كونتاكت ان سي، وغيجي ل A1 ريفيرس كونتاكت فور كونتاكت. لو النوتر غيدخل لهاد الديجانكتور، من الديجانكتور غيمشي ل A2 لا بوبين. هادو سون دي كونتاكتور دو بويسونس غلاط، ومن هنا غيمشي ل A2 الثانية، يعني هادو لي دو ستارتر فوروايد ريفيرس ستارتر. يعني هنا لو فاز va entrer dans le disjoncteur et va au numéro 80، يعني 95 96 NC de relais thermique. Il va rentrer dans le disjoncteur, il va sortir du disjoncteur, il va alimenter le NC de relais thermique. Ensuite il va sortir 95, on va sortir de NC de 97. Ensuite il va rentrer dans la divergence, il va sortir de la divergence, il va au starter. Ensuite il va au starter, deuxième starter. Sortie de premier starter, elle va à reverse bottom postoir NO plus NC. Le deuxième sortie de deuxième starter, elle va au fort bottom postoir with NO plus NC. Première va reverse contact NC, le contacteur normalement close. Il va sortir, il va alimenter la bobine A1, fort contact, la bobine A1. Le deuxième, voilà, va sortir de bottom postoir with NO plus NC, va alimenter fort contact NC, normalement fermé. Ensuite il va alimenter la bobine A1. Le neutre, le noir, va rentrer dans le disjoncteur, il va sortir du disjoncteur, il va alimenter la bobine A2. Ensuite il va alimenter la bobine, deuxième bobine de contact. Reverse contact, forward contact. يعني هنا الاتجاهين هادو سون دو ستارتر، يعني مفهوم. هنا دخل الفاز، خرج من دخل الديجانكتور، خرج من الديجانكتور، ومشى ل 95 ديال الرولي تيرميك اوفرلود، ومشى لاري ديجونس. وما لاري ديجونس مشى للستارتر الاولى، ومشى للستارتر الثانيه. ومن هنا الستارتر الاولى مشات لهاد البوطون بوسوار، والستارتر هادي تخالفوا. الاول في السونس الاول يدخل الكونتاكت، هذا كونتاكت، هذا كونتاكت مسدود، وغيجي بوبينا A1. وهذا الثاني هذا غيجي لهاد بوبينا ان سي، غيجي الكونتاكتور ان سي يعني مسدود، هادو بجوج مسدودين، وغيجي البوبينا A1.
والنوتر غيدخل لهنايا الديجانكتور ويخرج من الديجانكتور وغيمشي اليمونتي البوبينا ا2 من البوبينا ا2 غيمشي للبوبينا ا2 ديال الاخر. هذا دوبل سونس بواحد سميتها بفورويد ريفيرس ستارتر، يعني بهاد ستارتر دوبل سونس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.